السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو تاعنا اليوم تنال اعجابكم، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. ربي يتقبل منكم الصيام والقيام، وان شاء الله يكون هذا رمضان فتحة خير علينا وعلى جميع الامة الاسلامية. البنات، انا بغيت نشارك معكم الحريره اللي هي طبق رئيسي اللي يكون في جميع الطاولات. نحن صحاب الغرب نديروا الحريره، بصح كيما نقولوا كل واحد وش يدير، كان اللي يدير شوربة، كل واحد ونهار الاول شا يدير. هنا بغيت نشارك معكم بنات الحريره جات بزاف بزاف بنينه. مرش غادي نقول لكم كاع شا درت فيها. كاين شي صوالح ما صورتهمش نسيتهم، خاطر انا انسانه رمضان يغلبني، يعني خطرات مع راكم عارفين دراري وكاع وراحي منا فتي هذيك حبسي هذيك ما ديريش، alors نهارنا يروح غير هكا. وما ننسوش ثاني الصلاة وقراءة القرآن. هنا البنات كنت درت الحريرة تاعي ووجدت المتوم. هنا كي نضت الصباح كان جوي هكا 11، نضت وجدتهم، وخرت حاشاكم هذوك المواعين تاع ال potager وكاع خويت وريحت. بقات لي غير البوراك تاني درتها في العشية، البصيله كنت موجدتها، والسلاطه تاني درتها حتى العشية. هنايا بنات، بعد ما درت هذيك البطاطا والكروطه والبصله، غادي نزيد هذيك البطاطا ونزيد هذاك الحمص وهذيك الربطه الشابة تاع القصبة اللي فيها هكا زوج عواد تاع نعناع حطيتهم. كان عندي هذاك ما كان عندي درته. غادي ندير معاهم هذاك العود تاع القرفه، وندير معاهم التوابل اللي هي كما كنتم تشوفون. غادي ندير هذاك العود تاع القرفه. بالنسبة للتوابل، الحرور، فلفل حمراء والسكينجبير والكركب، وعندي هنا مغرف خليط بين زريعه البسباس وحبه الحلاوة، يطلقوا ديك البنه الشابة. حطيت هذاك الحمص كما كنتم تشوفوا، وغادي نزيد الملح وزوج مغارف صغار كما كنتم تشوفوا تاع طوماطيس concentrée. ومن بعد تاني غادي كي نطحنو كاع غادي تاني نعاود نزيد شوية تاع طوماطيس مع هذيك الدرسه اللي غادي نوريها لكم دروك. غادي نمرق بالماء حامي ونبلع، ومن بعد كلشي نميكسي، نقلع الحمص هذاك واللحم ونميكسي، وكي نصفي في القدرة والكسكاس هذاك اللي يبقى نعاودو نفوته بالماء. هادو les étapes قلتهم لكم بصح ما صورتهم لكمش، راكم عارفين رانا ننسو مع نهار الاول وكاع. انا البنات درت 3 مغارف تاع الفرينة، غادي نخففهم بالماء. انا باش انا نرمي التشيشه والفرينه ضربه واحدة. alors في ال bol هذاك تاع الفرينة زدت التشيشه والدرسه تاع القزبر والمعد، القزبر والثوم، درت الماجيك، وغادي نزيد شوية طوماطيس. وغادي من بعد البنات كي تغلي لي نرابي زوج مغارف، زوج سناني تاع الثوم، ونزيد ربطه كما اللي درتها الاولى. هنا بغيت نزيد المثوم اللي هو طبق رئيسي تاني، طبق تقليدي جزائري، ما بغيتش نكثر. درته هنا كما كنتم تشوفوا، ما كانتش عندي الكفتة، كان عندي هنا الزر تاع الدجاج طحنته، خليت نصه للبوراك. وهنا درت الثوم المعدنوس والملح والحرور وشوية تاع la chapelure، تبغي ديري صفار بيض، وغادي نديرها boulettes، وخليت داك النص باش نديرو البوراك. هنا كان عندي كما كنتم تشوفوا طرف تاع اللحم، غادي ندير معاه شوية تاع الزيت وندير السمن. هنا درت الزيت والسمن، بس السمن تاعي ما ينحرقليش، ما غاديش نكثر، ندير غير شوية ونخليه يتقلى غاية الغاية فوق الغاز وانا نخلط فيه. هنا عندي الحرور، عندي الملح، عندي العود تاع نص العود تاع القرفه اللي غسلته غاية الغاية باش ما يكحليش المرقه كيما قلت لكم، باش هذيك la sauce تاعي ما تكحلش. انا كيما كتشوفوا راني نقلي فيها هكا. وهنا البنات ما نكذبش عليكم، شهيتنا شوية ما طابش، هذاك هو عاود بلعت عليه في الكيكوطه بعد ما وخرت السوالة تاع الحريره وكاع، بلعت عليه باش يطيب لي غاية الغاية، بلعت غير على اللحم مع شوية تاع ال bouillon. هنا درت البصله والثوم، زوج سنانين تاع توم مع نص حبه بصله، درتهم كما راكم تشوفوا هنايا، ودرت هذيك، وغادي نزيد الملح ونزيد الحرور ونقعد هكا خليهم يتقلاو في خاطرهم. ومن بعد غادي نمرقو بالماء حامي، وما ننسوش الحمص. هنا الحمص تاعك بنات لا كان طايب خليه التالي، ولكن كما انايا ماشي طايب ديريه مع الاول باش يطيب لك. هنا شتي la sauce تاعك نشفت على ساعة، زيدي لها الماء باش هكا الحمص تاعك واللحم يطيب، ولا بلعي عليه في la cocotte-minute باش يطيب لك تمت. نحاولوا toujours كما نقولوا نديروا حاجة اللي تساعدنا وطيب بالخف. انا درت اللحم بعد c'est bon كما طاب، درت les boulettes تاع هذيك poulet haché. وال flan نعرفوا ال flan ديري معاه يوغور وحليب وخلطيه وحطيه في هادو les bols. كما كنتو تشوفوا حطيت كراميل هو الاول، وراني نحط فيه وحده وحده، غادي نخليه يبرد باش ندخله في الثلاجة. هذه هي التحليات، ما درت والو وما شرينا والو هذا النهار. النهار الاول دقيق ما ناكلوش بزاف، ما كما نقولوا ما نقعدوش نضيعوا الخسارة باطل. غادي نخليه يبرد. هنا الخبز ثاني دقيقة التالية المسيو دخل وما جابش معاه الخبز، جاب غير ليمونات في الماء. Alors درت الخبز هكا، خبز déjà راني شاركته معكم في الوصفات القديمة تاع قناتي قبل ما يصرى لي problème نقدر نص تاع les vidéos. هنا درت الفرينة الاولى، درت زوج كيسان تاع ماء، زدت درت لهم الخميره والملح وخميره تاع الخبز والملح، شوية تاع السكر، زدت الفرينه، زدت شوية تاع الزيت، بياض بيضاء وهذوك الزرارع. بالنسبة للسلطة غادي ندير حاجة خفيفة. انا هذيك موتزاريلا اول مرة تدخل داري، ما نكذبش عليكم نقول لكم موالفه بها، هذيك غير صاحب راجل عندي حانوت هكا تاع les produits تاع الخارج، ساعة ساعة يجيب لي حاجة من عنده. وجدت هكا سلطة خفيفه، بوراك راني شاركتها معكم 100 خطره وكاع نعرفوا نديروا البوراك، بس الا كانت عندي la farce تاعها من البارح واجده، درت هكا حبيبات باش نحلو بهم صيامنا ونفطروا بهم. متوم راه واجد كما راكم تشوفوا. السلطة هكا دريسيتها حاجة خفيفه. الخبز هنا بعد ما طيبته، والحريره تاعنا، هذه هي البسطيله. هنايا طبق المتوم تاعنا.